مرحبا يا صغاري، أنا دلوفان من قناة الترابيز. في الفيديوهات السابقة تحدثنا عن سلسلة تريلينج. اليوم معنا جي 83. هذه الدورة مكونة من سطر واحد على الشكل التالي. عندنا جي 83 هو نداء الدورة، عندنا المحور الإكس، عندنا المحور الزد. الزد هو العمق النهائي للثقب. بعدين يجي عندنا الكيو يا أصدقائي، بعدين يجي عندنا الار هو مستوى الرجوع أو السحب. بعدين يجي عندنا البي هو الزمن توقف مشروط لتنعيم قاع الثقب. الكيو هو عمق القطع في كل شوط في محور زد، ووحدة ميكرومتر. الاف هي تغذية. يا أصدقائي، الجي 83 المحور الإكس هو هذا من هون لهون، هو الوجه. الزد هو من هاي النقطة لهاي النقطة، هذا هو الزد، عمق الثقب النهائي. الار هو مستوى الرجوع أو السحب. هون مستوى الرجوع أو السحب. هون إذا استعملنا الجي 99 على هذا الخط، وهون استعملنا الجي 98، فالار راح تكون مسافة بيناتهم هون، هاي الار. بعدين يجي عندنا البي هو الوقت. هو زمن التوقف أداة الثقب في نهاية الثقب. هاي هون البي، هاي هون زمن توقف أداة داخل الثقب. الكيو هو مقدار القطع في كل شوط. إذا كانت الدورة نحن راح نستعمل جي 83 لأنه راح نستعمل عملية ثقب طويلة في اتجاه محور الزد، لهيك راح نقسم المرحلة إلى عدة مراحل. عملية القطع راح نقسمها إلى عدة مراحل، كل مرحلة. فالكيو هو مقدار كل قطع أو مقدار كل شوط من عملية القطع، فالكيو هي هاي اللي هون. طبعا الاف هي تغذية. كما العادة نقوم بكتابة البرنامج. أولا نقوم بترقيم إعطاء الرقم للبرنامج. قلنا حرف الكبير O مكون من 4 خانات: 0 1 8 5. هذا اسم البرنامج. أول شيء نقل الصفر من الخلف إلى الأمام أمام الشغلة عن طريق الجي 54 قلنا. بعدين اختيار إدخال الأبعاد راح تكون مترك الجي 21. إلغاء أي دورات مفعلة مسبقا في الماكينة عن طريق الجي 80. إلغاء استعراض نصف قطر أداة القطع قلنا عن طريق الجي 40. الأداة هون راح نقوم بالذهاب إلى النقطة المرجعية. أداة راح تكون بالمجازين، راح نجيبها على النقطة المرجعية لنقوم بتبديل أداة القطع عن طريق الجي 28 على المحور اليو، على محور الإكس 0، على محور الزد 0. نختار أداة القطع T01، الأداة رقم 1 من صفحة الأوفست رقم 1. تشغيل سائل تبريد عن طريق M08. بعدين اختيار السرعة، سرعة ثابتة G 97 S 1000. اتجاه دوران الظرف راح يكون مع عقارب الساعة M03. هلا راح نبدأ بدورة الجي 83. الجي 83 قلنا على هذا الشكل: جي 83. الإكس راح يكون 0 لأنه الثقب راح يكون في المركز.
فهو راح يكون 0. الزد راح يكون من هون 30، يعني ناقص 30. بعدين عنا الار هي مستوى رجوع سحب قلنا راح يكون 5 ملم. بعدين عنا البي قلنا هو الزمن أو زمن التوقف في نهاية الثقب راح يكون وحدتها ملي سكند، بالملي هي ملي، 300 ملي سكند. بعدين عنا الكيو قلنا هو مقدار قطع في كل شوط في هون. على سبيل المثال راح نعطيه 2.5 ملم في كل مرحلة، 2.5 ملي متر. بعدين يجي عنا تغذية 0.08. هلا نحن خلصنا جي 83، راح نقوم بإلغائها عن طريق الجي 80. بعدين بأقصى سرعة راح تكون أداتهم بأقصى سرعة، نرجع إلى النقطة المرجعية طريق الجي 00 الجي 28 اليو 0 دبليو 0. إيقاف سائل التبريد عن طريق الام 09. إيقاف الظرف عن الدوران M05. إنهاء البرنامج M30. هاي كانت الدورة جي 83. طبعا إذا عجبك الفيديو ما تنسانا من لايك واشتراك في القناة. كان معكم لغان معي من قناة الترنويس.